أردوغان يفاجئ الجميع ويكشف عن إنجاز تركي جديد. حدث خطير على الحدود التركية السورية يغضب أنقرة. أكبر أحزاب المعارضة يكشف عن مرشحه للانتخابات الرئاسية. تركيا تحقق إنجازا استثنائي بمليارات الدولارات خلال أشهر. عرض تركي كبير لدولة عربية يفاجئ الجميع. منصة بريطانية للأوروبيين تصدر تصريحا صادم بشأن تركيا. وزير تركي يزف بشرى سارة لجميع المقيمين باسطنبول وأنقرة. تنويه هام من إدارة معبر باب الهوى بشأن إجازة عيد الأضحى. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار من قناة تركيا نيوز. قبل البداية نأمل منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر الإعجاب لكي يصلكم كل جديد. أعلن الرئيس التركي رجب طيب أردوغان الأربعاء تشييد مؤسسة الإسكان التركية أكثر من 1,100,000 مسكن ومكان عمل خلال العقدين الأخيرين. جاء ذلك في كلمة ألقاها أردوغان خلال مراسم تسليم المنزل رقم المليون من تشييد مؤسسة الإسكان لصاحبه بمدينة سنجان بالعاصمة أنقرة. وأكد أنه في العقدين الأخيرين وعبر مؤسسة الإسكان حققت حكومته ما لم يتمكن أحد في العالم من إنجازه عبر توفير فرصة امتلاك منازل للمواطنين باستثمارات قاربت 200 مليار ليرة تركية. وأضاف: شيدنا في العقدين الأخيرين عبر مؤسسة الإسكان أكثر من 1,100,000 مسكن ومكان عمل و24,000 مرفق مثل المستشفيات والمدارس والملاعب وغيرها. وأوضح أن حكومة بلاده وفرت منازل جديدة ل5 ملايين مواطن، مبينا أن مؤسسة الإسكان انتهت من بناء 12,000 من المساكن الاجتماعية ومستمرة في تشييد 76,000 أخرى في إطار حملة بناء 100,000 مسكن اجتماعي. تعرض جنود أتراك في ولاية ماردين الحدودية لعملية إطلاق نار مصدرها الأراضي السورية، ما أدى إلى مقتل عنصر وإصابة آخرين بجروح. ونشرت ولاية ماردين بيانا قالت فيه: تعرضت مركبة عسكرية أثناء قيامها بدورية على طول الخط الحدودي في قطاع كوزيل تبة التابع لماردين المقابل لمحافظة الحسكة لعملية إطلاق نار مصدره الأراضي السورية. وأضافت أن الطلقة النارية أصابت الجندي الذي كان يقود المركبة العسكرية، ما أدى إلى انقلابها ومقتل السائق وإصابة 3 جنود آخرين بجروح متفاوتة. يشار إلى أن الولاية لم تحدد في بيانها الجهة التي نفذت هذا الهجوم، كما أنه لم يتبنى أي أحد هذه العملية حتى الآن. يذكر أن ميليشيات قسد لها سجل حافل باستهداف النقاط والقواعد العسكرية التركية المنتشرة في المناطق الحدودية بين سوريا وتركيا. كشف حزب الشعب الجمهوري أكبر أحزاب المعارضة التركية مرشحه لمنافسة الرئيس التركي رجب طيب أردوغان في الانتخابات الرئاسية المقرر إجراؤها في شهر حزيران يونيو 2023. جاء ذلك في كلمة لنائب رئيس الحزب بولند كوش أوغلو خلال افتتاح مبنى تابع لحزب الشعب الجمهوري في العاصمة التركية أنقرة. وأعلن كوش أوغلو في كلمته مرشح المعارضة التركية للانتخابات الرئاسية قائلا: أرسل مودتي واحترامي إلى رئيس حزبنا كمال كلجدار أوغلو مرشحنا لرئاسة تركيا. احترامي لكم جميعا. وهذه المرة الأولى التي يصرح فيها مسؤول في حزب الشعب الجمهوري عن اسم مرشح الحزب في الانتخابات الرئاسية المقبلة. ويؤكد أردوغان مرارا على أن الانتخابات الرئاسية والبرلمانية القادمة ستجري في موعدها في حزيران يونيو 2023. وكان زعيم حزب الحركة القومية التركي دولت باهتشالي قد أكد سابقا أن الانتخابات ستجري في موعدها المحدد عام 2023، وأن أردوغان هو مرشح تحالف الجمهور. يشار إلى أن حزبي الحركة القومية والعدالة والتنمية التركيين دخلا في تحالف يعرف باسم اتفاق الجمهور، وذلك لخوض الانتخابات البرلمانية في العام 2018. ارتفعت عائدات تركيا من صادرات المنتجات الكهربائية والإلكترونية خلال النصف الأول من العام الجاري، متجاوزة حاجز 6 مليارات دولار، حيث كشف مجلس المصدرين الأتراك نمو المنتجات الكهربائية والإلكترونية بنسبة 46.3% خلال الفترة بين كانون الثاني يناير وحزيران يونيو 2021 مقارنة بالفترة نفسها من العام الماضي بحسب الأناضول. وبلغت عائدات صادرات القطاع خلال هذه الفترة 6 مليارات و808 مليون دولار،
وحققت صادرات القطاع نموا بنسبة 45.1% لتبلغ مليار و307 ملايين دولار في يونيو الماضي. واستحوذت صادرات المنتجات الكهربائية والإلكترونية على 6.6% من إجمالي الصادرات التركية خلال النصف الأول من العام الجاري. وتصدرت المملكة المتحدة قائمة الدول الأكثر استيراداً للمنتجات التركية في هذا المجال بواقع 988.6 مليون دولار، تلتها ألمانيا ب 652.6 مليون دولار، ثم فرنسا ب 463.3 مليون دولار. ناقشت منصة أخبار الصناعات الدفاعية ومقرها المملكة المتحدة نجاح تركيا على المستوى العالمي في صناعة المسيرات، داعيا أوروبا للخجل من نفسها في ظل النجاحات التركية في هذا المجال. وذكرت المنصة في تحليل لها أن المسيرات التركية أثبتت نفسها في الميدان، مضيفة أن تركيا الآن في طريقها لتصبح رائدة في سوق المركبات الجوية غير المأهولة. وأكد التحليل أن تركيا دمرت احتكار الولايات المتحدة وإسرائيل في قطاع الطائرات بدون طيار. واستشهد التحليل بطائرات بايركتار المسيرة التركية، حيث أشار إلى نجاحها الباهر في ليبيا وسوريا وأقليم كاراباغ الأذربيجاني. ولفت أن تركيا أصبحت لاعبا مهم في صناعة الطائرات بدون طيار، ونجاحها هذا جذب انتباه بريطانيا أيضا. وقالت المنصة إنه يجب على الأوروبيين أن يشعروا بالخجل، فبينما تتجه تركيا نحو أن تصبح قوة عظمى في مجال المسيرات يجب أن يخجلوا من سباتهم. ولعبت المسيرات التركية دورا بارز في تعزيز مكانة تركيا العسكرية بعد أن حققت نجاحا وسمعة كبيرة في العمليات العسكرية التي جرى استخدامها فيها، وذلك في إطار النقلة التكنولوجية المتقدمة التي حققتها تركيا بالانتقال من بلد مستورد للاحتياجات العسكرية إلى بلد مصدر لها. أعرب عبد القادر كوش رئيس مجلس الأعمال التركي اللبناني التابع للجنة العلاقات الاقتصادية الخارجية استعداد تركيا لمساعدة لبنان وبدء العمل على مشروع تنموي كبير يخدم لبنان ويعيد الحياة لعاصمته. كلام أكوش جاء خلال زيارة أجراها إلى لبنان أواخر شهر حزيران يونيو الماضي، التقى خلالها وزير الاقتصاد والتجارة اللبناني راؤول نعمة. وقال أكوش في تصريحات صحفية إنه في نهاية الشهر الماضي أبلغت الوزير اللبناني استعدادنا لإعادة بناء ميناء بيروت بنظام البناء والتشغيل والتحويل، وأخبرني أنهم سيفكرون في العرض ويعطون الجواب. وتابع: نحن مستعدون وجاهزون لبدء العمل على إعادة بناء وتأهيل مرفأ العاصمة اللبنانية بيروت من جديد، وذلك بعد تعرضه لانفجار ضخم في آب أغسطس 2020. وأوضح أن شركات الإنشاء التركية أنجزت مشاريعا كبرى على مستوى العالم، مضيفا أن اللبنانيين يبحثون إنشاء الميناء مع فرنسا والصين حاليا، ونحن نرغب في إنجاز هذا المشروع لأننا أثبتنا كفاءتنا في هذا المجال. ولفت إلى أن فاتورة الأزمة التي يشهدها لبنان منذ تشرين الأول أكتوبر 2019 بلغت نحو 100 مليار دولار بحسب بعض التقديرات. أفاد وزير النقل والبنى التحتية التركي عادل كاراسمايل أوغلو في تصريحات له لوكالة الأناضول إطلاق رحلات قطار سريع إكسبريس بين العاصمة أنقرة ومدينة اسطنبول. كما قال أوغلو أن الرحلات المذكورة ستنطلق اعتبارا من 10 من يوليو تموز الجاري. وفي نفس السياق لفت إلى أن قرار إطلاق هذا النوع من الرحلات جاء بالتزامن مع العودة التدريجية إلى الحياة الطبيعية في البلاد عقب تراجع انتشار وباء كورونا. وفي تفاصيل رحلة إكسبريس صرح الوزير التركي أن القطارات المخصصة لهذا النوع من الرحلات لن تتوقف في محطات أخرى سوى بولاية إسكيشهير، ما سيوفر على الركاب 25 دقيقة من إجمالي مدة السفر. كما ذكر الوزير التركي أنهم يعتزمون زيادة عدد رحلات القطارات السريعة بين أنقرة واسطنبول من 10 إلى 14. نوهت إدارة معبر باب الهواء الحدودي الدولي بين سوريا وتركيا إلى إعادة فتح رابط التسجيل على إجازة عيد الأضحى المبارك بعد مباحثات بين إدارة المعبر والجانب التركي. جاء ذلك وفق البيان الذي نشر على الموقع الرسمي للمعبر. وأشار البيان إلى أن المعبر سيكون مغلق أمام حركة عبور المسافرين من وإلى تركيا خلال يوم السبت ويوم الأحد. وأوضحت إدارة باب الهواء في بيانها أنه بعد مباحثات مع الجانب التركي
فقرر إعادة فتح رابط التسجيل على إجازة العيد بداية من الساعة 7 من مساء الأربعاء 7 من تموز يوليو 2021. ودعت إدارة المعبر الراغبين بالتسجيل ترقب الرابط. عزيزي متابع قناة تركيا نيوز، ما رأيك بإنجازات تركيا غير المسبوقة خلال العقد الأخير؟ شاركنا برأيك في خانة التعليقات.